بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم من على المكلف بالكف والصيام، وعلى المصلين بالخشوع والإقبال، وعلى المستهلين بالرؤية والمشاهدة، وعلى المؤمنين بالصدق والتواضع، وعلى السائلين بالرزق والإنجاح، وعلى الغني بالتصدق على الفقراء، وعلى النساء بالعفة والوقار، وعلى العاصي بالإنابة والتوبة، وعلى المفطر بالتستر والإمساك، وعلى الصبي بالتمرن والتدريج، وعلى الفقراء بالتعفف والكفاف، وعلى الضالين بالهداية والنجاة، وعلى الغافلين بالإنابة والالتفات، وعلى العابدين بالصلاة والقيام، وعلى المجتهدين بالذكر والإحياء، وعلى المتوسلين بالدعاء والمناجات، وعلى الجائعين بالصبر والثبات، وعلى النائمين بالهدوء والسكينة، وعلى السالكين بالرقي والكمال، وعلى العارفين بالعشق والهيام، وعلى التائهين بالإنارة والوصول، وعلى المذنبين بالتوبة والاستغفار، وعلى المسافرين بالسلامة والأمان، وعلى المرضى بالصبر والسلوان، وعلى المجاهدين بالشجاعة والثبات، وعلى الشهداء بالمغفرة والرحمة، وعلى الجرحى بالعافية والشفاء، وعلى الحكام بالتواضع والعاد، وعلى العلماء بالعلم والتقوى، وعلى العاملين بالرزق والتحمل، وعلى الشيخ بالصحة والعافية، وعلى المسلمين بالورع والإيمان، وعلى أراضيهم بالزراعة والخيرات، وعلى الشعوب بالأمن والأمان، وعلى المعتكفين بالقبول والرضوان،
وعلى الطلبة بالكمال والنجاح، وعلى الأعمى بالنور والبصيرة، وعلى الشبهات بالأفول والزوال، وعلى المكروبين بالفرح والفرج، وعلى الأسرى بالحرية والسلامة، وعلى المعتمرين بالإجزاء والقبول، وعلى الفارين بالملجأ والمأمن، وعلى المظلومين بالستر والعافية، وعلى الظالمين بالذل والخسران، وعلى المحتلين بالخيبة والانسحاب، وعلى بلاد المسلمين بالتوحد والإقدام بحق محمد وآله الأطهار. مقتدى الصدر.